الله. ايوه ما شاء الله. الله. صلوا على الصلاة على محمد، الصلاة على محمد، والصلاة صلوا عليه، والصلاة صلوا عليه، وعلينا وعليه، وعلينا وعليه، وعلى من حجيله، وعلى من حجيله، زور النبي يا عاشق، زور النبي يا عاشق، وسط الحوالي الكعبة، وسط الحوالي الكعبة، محمد زين محمد زين، محمد زين محمد زين، محمد يا كاحل العين، محمد يا كاحل العين، محمد خطب ربه، محمد خطب ربه، كان بليلة الاثنين، كان بليلة الاثنين، كان بليلة شريفة، كان بليلة شريفة، شريفة ومشرفة، شريفة ومشرفة، شريفة عالشهرستان، شريفة عالشهرستان، شهرستان يا شهرستان، شهرستان يا شهرستان، يا حاميها البر والشام، يا حاميها البر والشام. صلوا على محمد، نور العين غالية الله. يعني العدية العدية، الله لا يقطع لكم ذرية، فضايل الله القوية. معمارة بالعزبة ديار معمارة، بالمحبة مزنارة، بالليالي النورية. وعالداير زينوا المرجي والمرجي لينا، شامينا برجي وهي مزينة، والشام يا سلام جنة الإسلام. والشام يا سلام جنة الإسلام. لك والشام وشامي ورجال علامي. ردوا ردوا. لك والشام وشامي ورجال علامي. لك ورجال عالطاير فخر وعزينا، وزينوا المرجي والمرجي لينا، شامينا برجي وهي مزينة. قالوا تكتر ورصاصي قوس ما بين الناس. قالوا تكتر ورصاصي قوس ما بين الناس. ما شاء الله. صلوا على محمد مكحول عين وعلينا، صلوا عليه. ان شاء الله الله بيتمم افراحكم، وان شاء الله عقبال عند العزابيه، والله يكون بعون العريس، وعقبال عند ابو علي حصمص، وعقبال عند ابو العريس محمد زين، محمد زين، محمد يا كاحيل العين، محمد خطاب ربو، وكانت الليلة بالاثنين، كانت الليلة شريفة، شريفة ومشرفة، والكف شريفة ومشرفة، وانشق القمر نصين من هيبة رسول الله. لا إله إلا الله. وشن قليلة، شن قليلة، شن قليلة، وشن قليلة، شن قليلة. الله يعينه على هالليلة، الله يعينه على هالليلة. احنا اهل الدل وفنيان رجال، احنا يفور دمنا فوق الشيب الخيال. احنا اهل الدل وفنيان رجال، احنا يفور دمنا فوق الشيب الخيال. هاي القاع اللي بيها سباع ما توصل غالعيال، هاي القاع اللي بيها سباع ما توصل غالعيال. هيهات هيهات الموقد ينسى دلاله، هيهات هيهات الموقد ينسى دلاله. احنا اهل النخلة وقنطاير ما ملينا الخطار، دام الدم بينا يحوس بينا يظل حدك محروس، بينا يظل حدك محروس. فالشجاع ابن الهار بتاريخ المنيور الدوم، دلتنا موقتها تفور والقمقم شامخ عنا، شامخ عنا. كارون بزاده ليسيل يغسل بالير راح يعيد، يتبن تاريخ اهل العيد، ماي الكرخة وشط الدين، ماي الكرخة وشط الدين. ايد بايد وكلنا اخوان، وحضروا بدوان ومعدان، بيرغ باغين وليشان، وبحدود التاريخ يمين، بحدود التاريخ يمين. نعقل ونسوي المصار لو شبت بالثايا النار، ريال على الخيل نغير وبينا نخلي الموت يحير، نخلي الموت يحير. سيف بوجه العدانة وما يخسر الخوانة، ايد بايد وعوانة، ونبني بعزتاية هالدار، نبني بعزتاية هالدار. هيهات هيهات الموقد ينسى دلاله، احنا اهل الدل وفنيان رجال، احنا يفور دمنا فوق الشيب الخيال. احنا اهل الدل وفنيان رجال، احنا يفور دمنا فوق الشيب الخيال. هاي القاع اللي بيها سباع ما توصل غالعيال، هاي القاع اللي بيها سباع ما توصل غالعيال. عزيز النفس ما فاجت بجزرة وعافت المدة، عزيز النفس ما فاجت بجزرة وعافت المدة، إذا دار الدهر مقلوب بيا ولي شدة. أبد للشمات ما أمشي أوقف الجدم عند حده، حسافة رجة من شامت حيش السامع مو معدود بالعدة. العريس أحمد حسافة رجة من شامت ترى مو معدود بالعدة، أموت وما أقول أرجوك، أموت وما إلي ردة. ايش عندك ايش عندك من حكى المضمون صدره، يا عشيرة المعاضيد وراحت شال للديوان، يا عم ابو فارس صدره بنادم لا يقرك عرض صدره. ممدوح الجبور ابو حسن يصح جلد وعظم، يا هالي حوش الظواهرة بس يسوى 100، يصح جلد وعظم بس يسوى 100. السادة الحضور، حضرات السادة الأفاضل، أمسية سعيدة، حياكم الله. ابتهاجا ومحبة الأفراح عمامي أهالي مدينة حوش الظواهرة عشيرة المعاضيد الطيبين، وبدعوة كريمة من أبناء المرحوم الحاج محيي الدين الشهاب أبو خالد، يعني اللي خلف ما مات. أتينا ولبينا هذه الدعوة الكريمة لنحتفل وإياكم بمناسبة زفاف عريسنا الغندور فارس أبو أحمد ابن السيد أحمد العفتية أبو فارس، و10,000 مبروك. طبعا نقضي أجملها مع ملك من ملوك الطرب، أمير وسلطان الطرب في سوريا، مطرب الإذاعة والتلفزيون. كل ترحيب بنجم الوطن العربي، كل ترحيب بنجم الفضائيات، الفنان الكبير والقدير وحبيب الجماهير النجم ممدوح الجبوري أبو حسن. طبعا تشارك الفنان ممدوح الجبور أبو حسن أقوى فرقة موسيقية في الريف الشمالي المحرر، صوت ومؤسسة روتانا الموسيقية المؤلفة كل من السادة. كل الشكر إلى عازف الناي الأخ الغالي على الفيحان أبو أحمد الغنايمي. عازف الزرناي الأول في عفرين وفي الريف الشمالي المحرر عبد الرحمن الحمو. هاي تحية وسلام إلى ضباط الإيقاع جميعا بدون استثناء. طبعا الفرقة الموسيقية بقيادة وإشراف جبل سوريا والتركية الشلال الهادر، أقوى عازف أورك في الريف الشمالي المحرر البارون محمود العبد أبو محمد. طبعا هذا الحفل برعاية صوت ومؤسسة روتانا. روتانا منطقة أعزاز مقابل المشفى الوطني، لسنا الوحيدين ولكننا الأفضل إن شاء الله. روتانا لصاحب المعلم والأخ الغالي على الفيحان أبو أحمد الغنايمي. يعني الشاشة الأحلى والأجمل والأروع، مو بس بعفرين، بكل المحرر والوطن العربي. وحدة وفيديو آفا، افا لصاحب المخرج والصحفي والكابتن زكريا إبش أبو آدم الحديدي. طبعا تحياتي إلى عريف هذا الحفل العم الغالي أبو محمد الشرف. هاي تحية وسلام إلى عمام العريس خالد أبو محمد ومحمد أبو نادر سامر أبو محمد. يقام هذا الفرح في صالة ومسبح جين عفرين وبتاريخ 4/6/2024 المصادف في يوم الثلاثاء. هاي تحية وسلام إلى إدارة صالة ومسبح جين عفرين الأخ الغالي حاج توفيق. هاي تحية وسلام باسم العريس باسم والد العريس. نرحب بكل العشاير بكل الطوائف بكل القبائل بدون استثناء. أهالي عفرين، أهالي عزاز، أهالي حلب، أهالي الشام، أهالي حمص، أهالي إدلب، أهالي الباب، أهالي درعا، كل شي سهران من طفل يرضع على الشيخ يصلي ويركع. أمة الله ومحمد وكل شي بصلي على سيدنا محمد. سمعونا أحلى صفقة لعيون العريس فارس أبو أحمد. أهلا وسهلا بكم جميعا، إن شاء الله تقضوا معنا سهرة حلوة وجميلة يا رب يسر. الفنان الأستاذ ممدوح الجبور أبو حسن ومؤسسة روتانا، فليتفضل معتزا. ما شاء الله. حابين نسمع تحية وسلام من والد العريس العم ابو فارس بخشم ال$100. يرحب بكل العشاير، كل ضيف لف ديار العامرة شارك وبارك لواء. ألف تحية ومليون سلام. تحياتي للمسرح من اليمين للشمال، كل الطوائف، كل عشائر الريف الشمالي المحرر بدون استثناء. الهيب والمحبة براس الشيخ ابو يوسف الهيبي، عمام الهيب ورفعة راسي والله ونعم. ابو يونس غنيمة وضيوفه خشم ال200. تحياتي لشباب الباب جميعا، تحية الى كل الضيوف، تجار المواشي بدون استثناء، تجار والدلالين، العجيل عبود نيارة وضيوفك يا عبود نيارة. يلا حي شباب الزرزور، عدنان الحسين بغيابه، خشمة 300 عدنان الحسين بغيابه. خيري وشباب نيارة عراس شباب العجيل، شباب نيارة الموالي ورفعة راسي وكل شي يقولاني من الوالي على هالخشم. يلا حيا الشيخ ابي يوسف الهيبي، خالد ابو محمد الهيبي، عمر عليش على راسي بيت عليش، شباب البطوش على راسي البطوش وبيت عليش. حسن قطيش وضيوفه، حسن قطيش وضيوفه. لعيونك يا ماهر يا ابو عدنان ورفعه. النوب مؤيد ابو عدنان، مؤيد ابو عدنان على راس ابو علاوي. الزرزور وزلم الزرزور، الباب وزلم الباب، وكل شيء لفانا من الباب. الدلال ابو عزيز، تحيه للدلالين بدون استثناء، وعيونك يا ابو عمر. تجار الغنم والمواشي، هاي من التحيه واحترام ابو شاهر القوطه وزلم الغوطه، زعامات كفر جنه، زعامات الشرطه العسكريه فرع عفرين، عراس ابو شاهر، شباب الغوطه واقطع. أبو جمال الحسيك والحسيكات وما صار، كل المعازيم. هاي تحية وسلام إلى قيادة شرطة عفرين، أخوي وتاج راسي النقيب أبو إسماعيل وضيوفه. عاش عاش كل المعازيم على هالخشم، عاشوا ما شاء الله. هدي هدي محمود هدي. الحرب زلم الحرب، النوبة الحرب. يلا حيا الحرب على هالخشم، على العين والراس، كلكم على العين والراس، كل الضيوف كل المعازيم بدون استثناء، حياكم الله. ابو عمارة الابرز البوبنا، الزلمة البوبنا، نواف البنا. يلا حي عيال العبيد والبو بطوش، يلا حي بيت عليش ايمن عليش والبو بطوش وكل شي جام الباب. عراس البو بطوش، عراس الشيخ عبود نيارة، الشيخ اسعد عليش وبيت عليش، حسن قطيش، احمد الحسين سجو. يلا حي العجيل وعيونك يا حسين، ابو حسين، كل تجار الغنم بدون استثناء، ابو حسن الجيس الجيسات، كل المعازيم، كل العشاير، عمام البوشيخ. يلا حي شباب الزربة، ياسين ابو محمود والبوشيخ وضيوفك يا ياسين ابو محمود، عمام البو شعبان ال505. واقطع. على الشيخ ابو علي. أمسية سعيدة أخواني، بارك الله بكم. هاي تحية مني لعيون أبناء العم المرحوم الله يرحمه ترابه الحاج محي الدين شهاب أبو خالد. ألف مبروك إن شاء الله سلطان هاي الليلة عريسنا فارس أبو أحمد، يقول له إن شاء الله برفاه والبنين. تحياتي لعيون خالي ورفعت راسي والد العريس العم الغالي أحمد أبو فارس، عمام العريس الخال خالد أبو محمد ومحمد أبو نادر وسامر أبو محمد، كل الحضور وكل الموجودين يا هلا. يا عمو. يلا حيا الشيخ ابو صخر الموالي وزلم الموالي، عراس الشيخ ابو صخر، جيتك غالي يا ابو صخر. ابو حسين البو شهاب الدين، يلا حيهم. درعا وزلم درعا المحبة براسك يا ابو اسلام الدرعاوي. هاي تحية وسلام للمسرح من اليمين الى الشمال. هاي تحية وسلام للسيد احمد سليمان. هاي تحية وسلام لابو حيدر وضيوفك يا ابو حيدر، كل المعازيم. هاي تحية وسلام للشيخ توفيق، كل السهرانين ان شاء الله تقضوا معنا سهرة حلوة وجميلة، حياكم الله اخوان. يلا نسمع. عراس عم ابو نادر، عم فارس، عم ابو علي، يا ابو سامر. صفقة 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 يا علي سال محمود. يا يما يا يما مو عالجدم جينا اليوم، آي عمام المعاضيد يا الطيبين. يا عم ابو فارس مو عالجدم جينا اليوم، يا يما على راس يما يا يما نغني بحزين للغالي. يا يما يا يما مو عالجدم جينا اليوم، يا عمام المعاضيد يا عم ابو فارس العلى راس، يما يا يما يا عم ابو نادير نغني بحزن للغالي. ها هيا عم فارس. ها يا يما يا يما مو عالجدم جينا اليوم، يا عم ابو فارس على راياس، يما يا يما نغني بحزن للغالي. عالراس على راياس، يما يا يما قالم اخونا واخوكم فارس اليوم. يا يما يا يما قالم اخونا واخوكم فارس ابو احمد اليوم. يا يما عريس عند المعاضيد وليلة فرايح تجمعنا سويا. يا بي يا يا بي يما على هذا الزمان ايش عمل بينا. يلا نسمع موال ونسوي شوية حركة للشباب، الله يحييهم. ها عم ابو علي، ها ويا ابو أولي يا ويلي يا ويلي بالغربة سكننا، على خالد أبو محمد يقول يا ول بالغربة سكننا، يما يما نادمة يا يما. على خالد أبو محمد من تركيا يقول يا ول يا دادا بالغربة سكننا، يا والهم وحزن يا ناس معودين يا يما. النوب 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 يا عيوني بالغربة سكننا، يا ول اشتقنا لأهلنا. يما يا يما يا يول يا دادا اشتقنا لهلنا، يول اشتقنا لهلنا. عم فارس على حوش الظواهرة، يا ول يا دادا اشتقنا لهلنا، يا ول لما الشمل ونعود معودين يا يما. النوب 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 يا عيوني اشتقنا لهلنا. يلا سوينا شوية حركة للشباب، بارك الله بيكم. بدنا مشاركة من الجميع، الفرح بأهله، انتم اهل الفرح اخواني. يلا محمود نزل عمامك، اللهم صل على النبي. يلا يلا اخواني بدنا مشاركة من الجميع، بارك الله بيكم. اللهم صل على النبي. عم فارس وضيف عم فارس. ابو يوسف الهيبي مطلوب على الدبشة، ومني للهيب. يلا حيا الهيب وعز الهيب. يلا اخوان، يلا محمود. هذا عرسك يا فارس يا ربع الخير، عنده احلى شخصية مثل الامير. هذا عرسك يا فارس يا ربع الخير، عنده احلى شخصية مثل الامير. معاضيد وعمامي لو مهما يصير، اهل الراية المبنية تاج وعنوان. عاشوا على الاول. وبعرس الغالي فارس ألف مبارك، المعاضيد الليلة جت تشارك. بعرس الغالي فارس ألف مبارك، المعاضيد الليلة جت تشارك. يا فارس يا أبو أحمد ألف مبارك، تقضى العمر بسعادة يا أحلى العرسان. يا عم ابو يوسف. راح الاول يا ابو يوسف محلاها القلابيه. الله حيا ابو يوسف محلاها القلابيه. يا عمي يا ابو فارس ابو دله وصينيه. يا عمي يا ابو يوسف ابو دله وصينيه. العمامة المعاضيد اني الارسل سلامي. العمامة المعاضيد اني الارسل سلام النوب. اغني بعيرس فارس اجمل ليلة بايامي. اغني بعيرس فارس اجمل ليلة بايامي. هاي هي. هاي عم ابو يوسف. العمر عذابي اتنعم بشبابي، لقضى العمر عذابي اتنعم بشبابي. شلي بعذاب الجيزة ابن الفيحان وعذابي، شلي بعذاب الجيزة انتي سبب عذابي. عاشو يا ابو فهيم. معاضيد وعمامي يحلون المجالس، معاضيد وعمامي يحلون المجالس. اهلا وسهلا بضيوفك يا عمي يا ابو فارس، اهلا وسهلا بضيوفك يا عمي يا ابو فارس. هاشم على الاول. ساحة ساحة يا شباب. ما شاء الله راح الاول. المعاضيد اغني واضح والله ما ينعاد، محلى يدبج على الاول الشيخ ابو علي عواد، محلى يدبج على الاول الشيخ ابو علي عواد. الف مبارك يا فارس من كل قلبي لا اقول لك، الف مبارك يا فارس من كل قلبي لا اقول لك. كل الربع والطيبين فرحان الليلة بعرسه، كل الربع والطيبين فرحان الليلة بعرسه. يلا على الاول الشيخ ابو علي عواد. والله. مالك يا محمود. المراجل والطيبة أبو فارس راعيها، المراجل والطيبة أبو فارس راعيها. عريسنا يا فارس أنت الدنيا والبيها، يا فارس واليا أبو أحمد أنت الدنيا والبيها. بعرس الغالي فارس يغني ابن جبوري، محمود العبد يعزف دور يا فرحة دوري. هاي عم فارس. تعال تا نتعاتب نشوف مين العايل. يا عم ابو علي المختار، تعال تا نتعاتب نشوف مين العايل. اني سلمتك قلبي يا حيف ما تستاهل، اني سلمتك قلبي يا حيف ما تستاهل. يقول الشيخ ابو علي عواد راح الاول. زي ما نفرق اول وبس انت بقلبي موجود. حكم الزمن فرقنا بس انت بقلبي موجود. ريت الايام الحلوة محمود ترجع وتعود. ريت الايام الحلوة حوش الظواهرة وتعود. طقت والما طقت المعاضيد وطقوها. طقت والما طقت المعاضيد وطقوها. الشيخ ابو علي عواد انت ابها وابوها. يا عم ابو علي عواد انت امها وابوها النوم. عاشر على الاول. يا خالد ابو محمد، عاش ابو محمد عاش. يا عمي يا ابو فارس اهلا وسهلا بضيوفك. فارس يا ابو احمد لحظة وحدة ما عوفك. ابن المعاضيد اشهد لحظة وحدة ما عوفك. شعر. على الشمع ديشعلو فارس ويلبقلو. شعل الشمع ديشعلو يا فارس اليلبقلو. يا ابو على النمر فالطيبة ما بي مثله. ابو فهد يا ابن الهير فالطيبة ما بي مثل النار. مع عضيد وعمامي جيت اغني بعيرسكم. يا عمي يا ابو فارس الف مبارك عيرسكم. يا عمي يا ابو فارس الف مبارك عيرسكم. جنح الحمام الزاجل لكتب ودز رسالة. ابو محمد قل له يجي العيد هالهلالة. يا فارس قل له يجي العيد هالهلالة. شيلوا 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 شيل يا محلى الدابج بالليل. شيلوا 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 شيل يا محلى الدابج بالليل. عريسنا يا فارس يا قمر يا نجم سهيل. يا عمي يا ابو فارس يا قمر يا نجم سهيل. اللي يفهم يريح. 10 10 على الاول. ما حد يمنعني عنها لا دولة ولا قانون. ما حد يمنعني عنها لا دولة ولا قانون. جوهت كل العالم ليش اهلها ما يرضون. جوهت كل العالم يا ابو نادر ما يرضون. لما يموت الزنقيل كل العالم تبكيله. يا حسرتي على الفقير ما لقى حدا يشيله. هيا فارس، هيا ابو احمد، هيا عريس. يا يما عريسنا يا فارس يا خالة محلى يرقص بالساحة. يا يما بعد عيني يا فارس يا يما محلى يرقص بالساحة. يا يما حباك احتل دلالي يا خالة ماخذ كل المساحة. كل الترحيب شباب العناجرة، شباب عنجارة وزلم عنجارة، كل شباب عنجارة على راسي. عاش عاش شباب عنجارة. ولي روح روح. لعيون ابو اسامة والشباب. حواجز الشرطة العسكرية، حواجز الشرطة العسكرية، وعيونك ابو شاهر. لعيون الخال ابو مالك الخالدي، ابو شاهر وطاولته شباب الشرطة العسكرية. كل المعازيم هدي شوي. هاي تحية وسلام 1000 ليرة نقوط من عيون الحاج رستم اهالي بخشة. 1000 ليرة تركي نقوط للعريس عاش. ال511 ابو حسن الجيسي وما قطعكم الله. عاشوا، يلا روح عاشوا. الجربة وزلمة الجربة واقطع. عاشوا ابو عدي الجربة، يلا حي ابو عدي الجربة واقطع رصوا. هاي. جيت اغني هالليلة للمعابيد الطيبين، جيت اغني هالليلة للمعابيد الطيبين. قلبو بطش عمامي اهل الكرم واهل الطيب، قلبو بطش عمامي بيت علي يا غالي. ماشي غالي على راسك ابو بطش الله يوم. ابو بطش وعمامي والاهل الراية المبنية. هدي هدي نسمع تحية وسلام. يلا حي ابو بطوش وبيت عليش وعيال العبيد. من سماء الباب الى سماء صالة جين عفرين. ابو فارس العريس والده وعمامه وخواله. الشام وشباب الغوطة. الله حي بيت عليش شباب ابو بطوش. اسعد عليش وما صار، اسعد عليش وما صار. تجار العويق جميعا. عبود نيارة العجيل وما صار النوبة العجيل للصبح العجيل والابو بطوش حسن قطيش تاجر الجدي حسن قطيش ويعني وما صار للصبح واقطع عشو ابو حسن الجيسي الشباب البو عيسى كلهم شباب العناجرة زلم عجارة عراس العناجرة جميعا بدون استثناء. هاي تحية وسلام كل الترحيب المعلم ابو رجب البناوي ابو راس والشرطة العسكرية رئيس قسم حواجز عفرين ابو راس واقطع المعلم قادات السلطان مراد سكن نبهان ابو الوليد وضيوفك يا ابو راس وضيوفك يا ابو رجب البناوي النوبة ابو رجب البناوي النوبة بسوم ابو راس وضيوفه عاشوا. تحية للبو عيسى، تحية لشباب البو عيسى وزلم البو عيسى. يلا حيا ابو العباس العقيدات وزلم العقيدات. يلا حيا ال505 الابرز ابو عمار وما صار 505 العقيدات وزلم العقيدات. كل المعازيم كل الترحيب سيادة النقيب ابو اسماعيل قيادة شرطة عفرين وضيوفك يا ابو اسماعيل. الملازم ابو نزار جمعة مدير المواصلات في عفرين عاشوا. يلا حي كل، يلا حي شرطة عفرين العسكرية والمدنية. كل ترحيب المعلم ابو رجب البناوي. هاي تحية وسلام الى رئيس قسم حواجز مداخل عفرين الاربعة. عيونك يا ابو راس، يعني بسوم وما صار ترفعت وزلم ترفعت. قادات السلطان مراد يعني زكي النبهان ابو الوليد واقطع. هاي تحية وسلام من سماء عفرين إلى سماء قبرص من عيون أيوب الفيصل، من سماء سوريا إلى سماء قبرص من أيوب الفيصل. تحية حيان أبو سيف، مياح أبو ياسر، علاء أبو جهاد، كل المعازيم كل الحضور عاشوا ما تقصر عاشوا. لعيون ابو عمر الجيسي. تحية لدلالين سوق الغنم بدون استثناء وتجار المواشي من اصغر واحد لاكبر واحد، على العين والراس، حياكم الله. يلا نسمع. مني للمعلم ابو رجب البناوي، قال المعلم ابو زكي، سكينة بهنا بالوليد، كل الحضور كل الموجودين. تكرم عمو ابشر. هاي تحية وسلام على رأس العم ابو يوسف الهيبي، تاج راسي الهيب وزلم الهيب. ابو فارس عفتية المعاضيد وما قطعكم الله. ابو نادر العريس، عمامه، خواله، كل المعازيم، كل شيء موجود بالصالة، حياكم الله. هاي تحية وسلام للشرطة العسكرية بدون استثناء. هاي تحية وسلام المحبة براس أحمد جمال قبصو الصعب وزلمة الصعب، عاشوا لعيونك يا معن يا أبو أحمد والشرطة العسكرية. حاج عمر أبو أحمد والشرطة العسكرية، مني للشرطة العسكرية. هاي تحية وسلام لشباب العجيل كلهم. يلا حي عيال العبيد ابو بطوش وبيت عليش والجيسات. يلا حي الموالي وعز الموالي شباب عنجارة. إلى كل العشائر بدون استثناء، حياكم الله، كل فرد باسمه. هلا وسهلا بيكم، عاش ما تقصر، خشم ال500 واقطع. شيخ عشيرة الهيبة الشيخ عبد الأسعد الله يرحمه بترابه. يلا نريد نسمع اخوان، فضونا الساحة. يلا لعيون خالد ابو محمد ومتعب ابو صابرين، كل الهيب وكل شيء يقول انا هيبي، حياكم الله يا عم فارس. يلا هاي تحية والسلام للمجادمة، عمي وتاج راسي حاج سمير العموري، عزاز وزلم عزاز. يا عيون العم الغالي حاج حسن الجميلي، البني جميل وعز البني جميل، الله حي السادة. الشيخ محمود عبد الكريم. هاي تحية والسلام لشباب العميرات واقطع. عمامي وتاج راس البوبنة عبدو حسن، عبدو حسن، حج احمد الجميلي، كل البني جميل، كل العناجرة، وعيونك يا عامر، كل المعازيم. هاي تحية وسلام من حج احمد الجميلي. هاي تحية وسلام للعريس ووالده وعمامه وخواله عبدو حسن، محمود عبد الكريم، عمي وتاج راس الحاج سمير العموري، العجيل وهالي نيارة، كل المعازيم لعيون الحاج سمير العموري. يعني من حج احمد الجميل البيت عليش والمبطوش شباب الباب، حياكم الله. عبدو حسن والحج ابو عبدو، العميرات والبوبنا. يلا حي المجادمة، الحبيشات، ابو ربيع نعيمي، العجيل، ابو عبدو، ابو حمزه نعيمي، نعيم شيالين الضيم واقطع. هاي تحية السلام إلى كل الحاضرين. لعيون نعيم عنجارة، شباب العناجرة، الأبرز أبو عمار، الله حيا الأبرز، يلا حيا الأبرز، حج أحمد، كل المعازيم، كل الحضور. لعيون أبو أحمد التاجر، ابو جاسم وردة، شباب سقفة. يلا حيا نعيم، المحبة براسك يا ابو مصعب نعيمي. يلا حيا ابو راكان، هاي تحية وسلام، المحبة براسك يا ابو راكان. هاي تحية وسلام لعيونك ابو مصعب، النوبة ابو مصعب، النوبة ابو مصعب، كل المعازيم. يلا حيا ابو نسيم، يلا حيا ابو نسيم، يلا الشيخ ابو الريم، شباب المجلس المحلي، عاش شباب المجلس المحلي، صدرت بالروحة وبالجية. يلا حيا البو شيخ عمامي، يلا حيا هلا الزربة. هاي تحية وسلام للشيخ ابو عبد الله الزربة بحضوره وبغيابه، ياسين ابو محمود وما صار، يعني البو شيخ، شباب المجلس المحلي، عراسي طاقم مجلس المحلي من اكبر واحد لاصغر واحد. الشيخ ابو عبد الله الزربة، الشيخ صالح ابو محمد وما صار، البكارة وزلمة البكارة، والله ونعمنا البكارة. هاي تحية وسلامي لكل المعازيم، شباب حوش الفارة، شباب حوش نصري. يلا حي الشرطة العسكرية من أصغر واحد لأكبر واحد. هاي تحية وسلام الحاجز الأربع مفارق، يعني زعامات كفر جنة، أبو شاهر الشرطة العسكرية. وهاي تحية لمعلمك أبو راس بحضوره وبغيابه، ولعيون أحمد جمال قبصه. عاش الشرطة العسكرية. هاي تحية وسلام من أبو فارس الزلمة البو عيسى. يلا حي البو عيسى وزلمة البو عيسى. يلا حي سلطان أبو عبد، عدنان أبو عبد، كل البو عيسى، أبو عبد الله الزربة، ما الفنان مفتوح الجمهوري خاصة نصر أبو عبد الله الزربة، وضيوفك أبو عبد الله الزربة. هاي تحية وسلام، هاي تحية وسلام من صالح أبو محمد. هاي تحية وسلام للعريس ووالده. تعال يا ابني. يلا حي ابو ياسر العربيني، رزاق البطوشي، البطوش وعيال العبيد، يعني ابو بطوش وعيال العبيد واقطع. عاشو عراسم عبد الله الزربة، ياسين ابو محمود، عمام البوشيخ، الحمامرة بتجمع. تحية لنعيم، كل المعازيم، كل العشاير. يلا يلا حي البوبنة وزلمة البوبنة. يلا حي ابو صالح، ابو رجب البناوي، صالح الرجب البناوي بحضوره بغيابه. يلا حي ابو عدنان، موسى ابو عبدو، ابو علاوي. يلا حي حسين، ماهر ابو عدنان، عدنان الحسين بحضوره بغيابه، النوب عدنان الحسين بحضوره بغيابه. يلا حي الشيخ ابو عمر، جيتك غالية يا ابو عمر. كل الزرزور وزلمة الزرزور، يعني الزرزور كبير صغير حتى اللي مفكر على الطريق يصير واقطع بالقطاعة. عاشو. هاي تحية وسلام، احلى واجمل تحية وسلام لعيون ابو اسامة الرفعت، لابو العباس الغوطاني، حواجز عفرين، الشرطة العسكرية. تحية لشباب المجلس المحلي ياسين ابو محمود والبو شيخ، ابو الريم، ابو علي، يا ابو نسيم، ابو وليد البناوي، ابو رجب البناوي، ابو ربيع معارة، ابو مالك، ابو خالد، ابو يامن. يلا حي ابو عمر الجيسي، الجيسات وزلمة الجيسات. تحية لكل دلالين الغنم والمواشي، على راس التجار والدلالين من اصغر واحد لاكبر واحد. هاي تحية وسلام بناوية من صالح ابو رجب البناوي، من نواف ابو رجب البناوي، لعيون مدير كراج عفرين ابو رجب المدناوي، وعيونك يا ابو راس والشرطة العسكرية. للزرزور زلمة الزرزور، مؤيد، موسى. تحية للطاولة كلها بدون استثناء، ابو عمر الغالي، ماهر، ابو علاوي، احلى كل الشباب، عاشوا وما تقصرون. لعيون ابو علي السيد. يلا حي الشرطة العسكرية لبعيد السيد. لعيون شباب حوش نصري جميعا، الموالي وعز الموالي على هالخشم، على العين والراس، يستاهلون الموالي. حوش الفارة وبعيد، كل الحضور من ابو طالب الاهالي حوش نصري. يلا يلا حياكم الله. هاي تحية وسلام لأحمد سليمان وضيوف أحمد سليمان، الإكراد وعز الإكراد. لعيون المختار عبده على راسي، أبو جميل على راسي. لعيون أوسك جميعا، الإكراد وعز الإكراد، كل المعازيم، كل العشاير بدون استثناء. هاي تحية سلام. لعيون شباب غبتان الجبل، كبير صغير بدون استثناء. لعيون الموالي وعز الموالي، الكراد وعز الكراد. لعيون الدلال محمود العبد، كل المعازيم، كل الحضور بدون استثناء. لعيون ابو يوسف الهيبي واوضته المنوره، شباب الهيب وزلم الهيب. احمد الحسين واوضته المنوره، شباب الباب جميعا، شباب البطوش، بيت عليش، تجار المواشي، شباب الجيسات، السلطان واوضته المنوره، شباب الكراد بالاجمع، ابو علي تلحمو، كل المعازيم، كل الحضور بدون استثناء. تحية من ابو يوسف الهيبي لعيون ابو سمير القل، فرقة السلطان مراد، لعيون ابو سمير القل ترفعت والسلطان مراد. عمامي تاج راس الموالي على الخشم، على العين والراس. الموالي من ابو فارس للموالي، عاش الموالي، عاش الموالي. ابو خالد الفنيري وربعه، كل الضيوف، كل المعازيم، حياكم الله. الثعلب الشيخ ابو محمود، ابو محمود واقطع، ابو محمود حموريا واقطع بال$100. الله اللي خلق ابو جمال، ابو محمود طاولته، ابو ياسر عربين وزلم عربين الشام، شباب الغوطه. ابشر تكرم. ماشي، يلا يلا خالص، يلا. يلا هاي تحية وسلام. الزعيم ابو عبد الله السيد، المختار ابو عيد السيد، قريش الموالي ابو فهد، الشيخ عزيز ابو هيثم، ابو يزن السيد، الهرم ابو قصي السيد، الهرم ابو ضياء، ابو عيد، منظمة سداد بدون استثناء، عاشوا لعيون الشيخ ابو عبد الله السيد، كمان ابو عبد الله السيد وما صار، المختار ابو عيد السيد. هاي تحية وسلام من شباب البقارة، من أحمد البجاري، تحية.